فمشان هيك هو مهم بالنسبة لي إني أسمع هاي التفاصيل كلها. فأنا زرت الكامب وفي تكنيك كتير عجبني وكتير حلو لقيته، إنه مثلا لما بيجي حدا عنده مثلا فكره صهيوني وجاي بيجوا هنا دائما يعني غالبا واحد من شخصين، يا اما واحد جاي بس مشان يخرب ويحكي حكي مستفز مشان يعمل بلبله، وبيجي ناس كمان حابه تفهم بتطرح اسئله. فانا يلي بيعجبني دائما بالكامب انه بيجي حدا حابب يطرح اسئله وبيناقشوا حدا وبعدين بيتعبوا من بعض. فيلي بيصير انه هيك بشكل لا ارادي ببدلوا يعني بيروح هذا الشخص بيجي شخص بداله بيستلمه، فبصير تداور يعني على هذا الشخص الصهيوني 2 3 4 بيحكوا معه، كل حدا بدوره وكل حدا بوجهة نظره. وهذا تكنيك يعني كتير كتير كويس. ليش؟ لانه بيروح الملل اول شيء، ثاني شيء بيسمع وجهات نظر مختلفة عن نفس الموضوع. صحيح. وانا كتير يعني معجب بهذا الموضوع. بس مرة إجانا شخص على المخيم وفجأة صار يصور الخيام ويصور الأشخاص بالوجوه. فإحنا حكينا له إنه لو سمحت لا تصور لأنه إحنا ما عطيناك الموافقة تصورنا، أو ليش عم تصور وكذا. فهو أنا مش رح أحكي معاكم، أنا حر بدي أصور، أنا حر بدي أعمل بدي إياه موبايلي وكذا وكان نقاش. طلبنا منه يمسح الصور بس هو ما قبل، رفض. وأنا حر بدي أعمل بدي إياه. بس الفكرة إنه عندنا في أشخاص بالمخيم خصوصاً فلسطينية لهم وضع خاص ممكن يأثر عليهم برجعتهم لفلسطين بشكل كتير سلبي إذا تم تصويرهم باعتصامات أو مظاهرات. فأنا يعني كفلسطينية وكمن المنظمين كتير هذا الموضوع بيهمني، وعندي خط أحمر إنه ما لازم هذا الإشي يأثر على حدا تاني. صح. فوقتها حكيت مع شرطة الحوار قلت له إنه هيك هذا اللي صار، وقال لي إنه تمام شكرا إنك حكيتي، فإن عنا علم بالموضوع. فإنه بيكثفوا أكتر زياراتهم. فصار أكتر تواصل إلهم، يعني بيحكوا معنا كل فترة فترة، بمروا على المخيم إنه كل شيء تمام، يكونوا يشوفوا إنه الأمن مستتب وكذا. يا أهلا وسهلا. اليوم كان لقاءنا مختلف جدا. ما التقينا بأحد الباحثين أو الدكاترة، التقينا بأحد الطلاب. اليوم حكينا مع رغد أبو شاكر، طالبة كمان بجامعة أوسلو، وهي من أحد المخيمين بالمخيم اللي أقاموه قدام جامعة أوسلو. وعبيطلبوا وعندهم من خلال هذا المخيم بعض المطالب. طبعا هو اعتصام، وفي بعض المطالب موجهين لجامعة أوسلو لحتى هن يفضوا هذا الاعتصام. هاي المطالب لها علاقة بغزة وبفلسطين. فالحديث كان كتير ممتع اليوم. حكينا كتير عن تفاصيل كتير مهمة، انه بالعمل التنظيمي كيف الواحد ممكن يبلش هيك اعتصام، شو أهمية العمل التنظيمي، كيف الواحد بيبدأ يجمع ناس حواليه لحتى يبدأ هيك اعتصام، شو التفاصيل اللي بيمرقوا فيها هن بالمخيم كل يوم، أدق التفاصيل يعني اللوجستية، كيف يتعاملوا مع الشرطة، كيف يتعاملوا مع الجامعة نفسها، كيف يتعاملوا مع الأكل الشرب، كيف يتعاملوا مع الناس اللي بيجوا لعندهم على المخيم بدهم يفهموا شيء عن فلسطين، كيف يتعاملوا مع الناس اللي بيهجموا يعني بيجوا مشان يهجموا على المخيم. كل هاي التفاصيل حكينا عنها. حكينا عن تاريخ الثورات الطلابية على مستوى العالم، بجامعات الأمريكية لما وقت الحرب على فيتنام شو عملوا الطلاب، شو عم بيعملوا الطلاب هلأ. حكينا عن شو ممكن الطلاب بالعالم العربي يعملوا، ليش في ركود طلابي بالعالم العربي. حكينا عن شو الأشياء اللي ممكن واحد يعملها لحتى يسلط الضوء على قضية فلسطينية. الحلقة كانت كتير ممتعة، ناقشنا فيها كتير أسئلة. بتمنى أنه تعجبكم، وبتمنى أنه تشاركوها مع أصدقائكم، مع كل الناس اللي بتحسوا أنه بتهمهم. بتمنى أنه تشاركوها مع طلاب بالجامعات الأوروبية أو الجامعات العربية بالعالم العربي، لأنه ممكن تفيدهم. وأكيد يعني اشتراككم بالقناة كتير بيساعدنا لحتى نقدر نكمل ونستمر بهذا البرنامج. تعليقاتكم كتير مهمة لحتى نعرف شلون ممكن نطور، شو ممكن اللي نركز عليه. وبتمنى أنه تعجبكم الحلقة. شكرا كتير وخلينا نبلش.
رغد صحيح، شو الترنام تبعك؟ أبو شاكر. أبو شاكر. أوكي، رغد أبو شاكر. أول شي كيفك؟ تمام الحمد شو لله. الأخبار؟ الحمد لله كل شيء تمام. شو أخبارك؟ ماشي الحال. عم نجاهد مع المجاهدين. الحمد لله. صار لك تقريبا 29 يوم معتصمة. وين؟ بجامعة أوسلو بمخيم فلسطين. مخيم فلسطين هيك اسمه؟ يا أوكي. وليش سميته مخيم فلسطين؟ لأنه هو مخيم طلابي تضامني مع طلاب بفلسطين كافة وغزة خاصة. خصوصي إنه ما عضل في أماكن تدريس ولا جامعات ولا مدارس بغزة بعد العدوان الإسرائيلي والإبادة بغزة. وأصلا ليش قررتوا إنه تعملوا هذا المخيم؟ من وين إجت الفكرة؟ الفكرة بلشت من لما شفنا الأخبار. وشفنا أنه كتير في طلاب بأمريكا ببريطانيا بأوروبا بشكل عام عم تعتصم وتحط خيم وواقفة ضد إنه حكوماتها بتدعم الشركات الإسرائيلية بشكل كتير كبير. فأنا وفي إلي جهاد هو كان جزء من منظمة طلابية معي كمان بس هو اللي بطل. كانت فكرة فبلشنا نحكي الموضوع وبلشنا ننظم. قعدنا تقريبا فترة أسبوعين نخطط وننظم بين موافقة وبين ترتيب ومن الأشخاص حتكون موجودة وننشر الفكرة بين الطلاب لحتى ما قررنا آخر شيء اليوم اللي هو يوم ابتداء الاعتصام 1/5. أوكي. هل 1/5 هو يعني في له شيء دلالة معينة ولا بس هيك هو هذا اليوم اللي أخذتوا فيه موافقة؟ لأنه هو إحنا فكرنا هو حيكون يوم عطلة. يوم العمال. فما حيكون في حدا بالجامعة كالإدارة وكالادمنستريشن مش حيكون موجودين. ففكرنا حتكون مفاجأة لثاني يوم إلهم بس يرجعوا على الشغل. وكان يعني هو أخذ معنا ترتيب الأمور فاخترنا هذا اليوم حيكون ممتاز من كل الجهات. أوكي. طب هلا قبل ما أمشي للحركة الطلابية بدي أعرف بشكل عام كيف النرويج بتدعم إسرائيل؟ للأسف بشد بطرق كتير كبيرة منها بيع الأسلحة اللي هو ما بيكون دايركت بيكون عن طريق أمريكا أو الاتحاد الأوروبي. وأحيانا بيبيعوا قطع السلاح بيتم بيع قطع أو حتى التكنولوجيا اللي بتصنع فيها السلاح والطائرات الحربية بتنباع لإسرائيل. في عنا كمان شركات كتير بتدعم إسرائيل وبتكون هي موجودة بالمحلات النرويجية وبيكون في عليها كتير إعلانات. وكمان الجامعات بتدعم الاحتلال باتفاقيات مع الاتحاد الأوروبي. في أتوقع في أجزاء في ممكن جامعات لها اتفاقيات دايركت مع جامعات إسرائيلية. بينما جامعة أوسلو مثلا كل الاتفاقيات بتكون هي عن طريق الاتحاد الأوروبي. بينما يعني وآخر شيء المصاري هذه كلها بتصب بالجامعات الإسرائيلية اللي بتصب بالاحتلال بالجيش يعني. أوكي. تعرفي أنت شيء يعني تفاصيل عن شو هي هاي الاتفاقيات على شو بتنص؟ شو أهم الأشياء اللي بيحصلوا عليها من خلال الاتفاقيات؟ الفكرة ما عندي كتير تعمق بكل التفاصيل بس في اتفاقية كتير كبيرة هي اتفاقية بيصب فيها كتير مصاري اسمها هورايزن. أتوقع في كمان لسه 3 وهاي الاتفاقية فيها كتير جامعات أوروبية بشكل عام ونرويجية وإسرائيلية كمان. فبيكون في كتير فيها تبادل أبحاث بين الجامعات بين الباحثين. فهاي واحدة من أكبر الاتفاقات اللي إحنا حاليا بنعرضها وحاطينها على الطاولة قدام الجامعة إنه إحنا بدنا إياهم يقاطعوها. طبعا أنتم عندكم عدة مطالب عم تطالبوا فيها، رح نجي للمطالب واحدة واحدة. بس قبل موضوع المطالب بدي أحكي بشكل عام عن فكرة الاعتصام، فكرة الانتفاضة الطلابية إذا نسميها انتفاضة طلابية أو نهضة أو نضال طلابي. هي ما فكرة جديدة، لا أبدا. قديمة. أنا كنت عم فكر إنه كيف ممكن الطلاب يأثروا على الرأي العام وعلى الحكومة تبعهم. كتير أمثلة خطرت على بالي بس ما عرفت بالضبط شلون
ممكن تبلش هي دائما النهضة من الطلاب، بس مو بالضرورة الطلاب هن اللي يكونوا الحجر الأخير إمم. بالنتائج. بس أنت بتعرفي عندك شيء أمثلة عن نهضات طلابية أثرت على الرأي العام أو على القرار السياسي؟ عالميًا في كتير الحراك الطلابي كان له جزء كتير كبير من تغيير التاريخ. مهم. مثلًا يعني على سبيل المثال الحرب بالفيتنام، مهم. في عندك المناهضة للحكم السوفيتي بالمجر. مهم. الحركة الطلابية آخر شيء أطاحت بالحكم السوفيتي بالبلد. مم. فهذا كان إنجاز عظيم. مهم. وفي عندك كمان حرب الفيتنام كان فيها حراك شعبي وطلابي كتير كبير بأمريكا ببريطانيا وبكتير دول أوروبية ومنها النرويج كمان. مم. بعرف كتير عالم شاركوا بهذا الحراك وسمعت منهم إنه كيف مم. كانت إنه هلأ الحراك من أول جديد رجع الحراك الطلابي رجع يطلع بشوارع النرويج فكان كتير مؤثر بالنسبة لهم. طب لحظة بس، إذا ركزنا على حراك الفيتنام بشكل مم. خاص، شو صار؟ كان في انتفاضة يعني كان في الشعب الطلاب مهم. معارضين لفكرة الحرب مهم. وإنه هذا الإشي مش صح الحرب الأمريكية على فيتنام. على الفيتنام. مهم. فمش متذكرة أي سنة. مهم. بس الطلاب ساعتها كمان طلعوا من وقتها من الجامعات لقدام البرلمان للشوارع ونظموا مظاهرات. وطبعا كان في ضغط كتير كبير من الشرطة ومن الحكومة على كبت هذا النضال. بس بالأخير نجح يعني ووقف الحرب. نجحوا. تتذكر شيء المطالب تبع هاي الحركة؟ صراحة ما عندي كتير تفاصيل عن مطالبهم مهم. بس بقدر أخمن إنه عن حرية يعني حقوق الإنسان بشكل عام. مهم. إنه الشعب الفيتنامي له الحق بإنه يعيش زيه زي باقي الشعوب. وطبعا الحرب بكل أنواعها وبكل أشكالها سيئة. مم. وما في شعب ممكن يقبل إنه شعب تاني يكون تحت الاضطهاد والقتل. مم. فأتوقع هاي ممكن حتكون مطالبهم. وبتوقع كمان كان في بما انه كان حراك طلابي، كمان كان في شيء اكاديمي، مم. انه مقاطعة الشركات اللي عم تدعم حرب الفيتنام او هيك شيء. أكيد أكيد أتوقع المقاطعة هي سلاح خطير دائما وكتير مهم بأي حراك طلابي بالخصوص. مهم. لأنه الأكاديميين والطلاب عندهم الوعي وعندهم معلومات وعندهم القدرة على آم، طرح المعلومات وطرح يعني كيف المقاطعة ممكن تنجح. مم. كيف بدنا نستخدمها ضد أي حرب أو ضد أي عدوان. مم. الفيتنام فأتوقع مم. هي نقطة كتير مهمة، وأنا في عندي سؤال مهم عليها. هلا أنتم كمناضلين طبعا بالكامب بمخيم أوسلو أو مخيم فلسطين بأوسلو، هو مش بس للفلسطينيين صح؟ أكيد لا هو لكل المتضامنين مع فلسطين. أوكي. شو يعني كيف تحسن توصفي التنوع هناك؟ كتير من تنوع كبير. في طلاب فرنسيين في طلاب ألمانيين في طلاب عرب فلسطينيين نراوجة في كتير تنوع كبير وحتى بالتخصصات يعني كتير متنوعة بين طلاب طب اقتصاد علم نفس علم بيولوجيا. مهم. فتنوع كتير كبير. وهذا بيجيبني للسؤال رقم 2 واللي هو بحسه أنا كتير مهم. مم. كيف عم تقدروا تنظموا حالكم؟ إذا بتحكي لي بالتفاصيل كيف أصلا، لأنه يعني التنوع دائما بيجيب اختلاف بوجهات النظر، التنوع دائما بيجيب بأيديولوجيات مختلفة، مم. فتنظيم هيك شيء ما سهل أبدا، لأنه دائما في أفكار متضاربة، دائما في حدا وجهة نظره أقوى من حدا تاني. كيف عم تم اتخاذ القرار؟ أكيد هلأ التنوع بيجيب كتير احتكاك مهم. ممكن كمان بس بيجيب آراء وأفكار كتير متنوعة ومميزة كمان. مم. يعني الاختلاف مش سيء دائما بالخصوص. مهم. كتير بيعطي تنوع وبيعطي ألوان مختلفة تماما. بس فكرة القرار وفكرة النقاش عنا بالمخيم هي عبارة عن اجتماع كل يوم. مهم. عنا اجتماع مسائي بنطرح الأفكار نطرح المواضيع اللي إحنا بدنا نناقشها والمواضيع اللي لازم ناخد فيها قرار مثلا مهم. وبيتم التصويت عليها ديمقراطيا. اوكي. حلو يس. كتير. اعطيني مثال، يعني مثلا يفرض امبارح
شو صار؟ امبارح للأسف كنا عدد كتير قليل بالمخيم مهم. بسبب الجو العاصفة اللي كانت مرقة. هاي بدنا نحكي عليها كمان. فما كان في تصويت، مع إنه كان في موضوع مم. لازم نصوت عليه، بس مهم. أجلناه لليوم إن شاء اوكي. الله بكون الجو أحسن. طيب من يومين من 3 ايام شيء انت حسيتي انه يعني ممكن تشاركي معنا؟ هلا أغلب المواضيع والاستراتيجيات اللي إحنا كنا عم ننسقها من شان يعني مستقبل المخيم بشكل عام، كيف حنتعامل مع المدير بشكل خاص، كلها كان يتم النقاش فيها والتصويت عليها. مهم. مثال إحنا بنصوت على كتير أشياء، فهي شوي صعب الواحد يلاقي مثال. هو بس انه توصفي لي الروتين يعني مثلا. مثلا كان في عنا مظاهرة مهم. الجمعة الماضية، فواحدة من الأشياء اللي انطرحت هي إنه لا فينا ندخل أحزاب سياسية تكون مشاركة أو داعمة بالخلف للمظاهرة تبعتنا كمظاهرة طلابية. مهم. فتم التصويت. أول شيء تم النقاش، نقاش طويل كان، حتى كان يمكن عنا يومين، مهم. إنه ليش مع وليش ضد. مهم. وبالأخير صوتنا إنه ضد، لأنه إحنا حركة طلابية مستقلة عن أي حزب سياسي مهم. شو ما كان يكون. حتى الأحزاب السياسية الداعمة كانوا موجودين بالمظاهرة، يعني بعد ما إحنا صوتنا على الموضوع وعطيناهم خبر إنه إذا حابين تتواجدوا معنا أكيد هذا الشيء بيفرحنا، بس إنه بدون العلم تبع الحزب أو من دون يعني مش بشكل رسمي. فهذا اللي صار. اوكي. رقم واحد انتم كلكم طلاب. بتوقع انه قليل الطلاب اللي بيناتكم عنده خلفية تنظيمية، انه عنده خبرة بتنظيم هيك حركة كبيرة. مع هيك يعني خلص في اشياء اساسية بتقعدوا مع بعض بتتناقشوها وبتقرروا انه لازم يكون مثلا في عندنا حراسة ليلية لانه كان ما بنترك بدون حراسة. بتوقع في مواضيع كمان لوجستية كتير، مثلا الاكل، الحمام، كيف تتعاملوا مع هاي التفاصيل اليومية؟ هلا احنا بشكل عام عنا المنظمين، يعني انا وجهاد، وفي عنا تنتين كمان، بس اكثر يعني الاشياء مثلا اللوجستيه زي ما انت حكيت، مثلا عن الحمام، عن الاكل، بنتقاسم المسؤوليه. واكثر شيء لما اكثر متواجدين بالمخيم هو انا وجهاد. فهو طبعا الشخص اللي بتواصل مع الشرطه، وانا بتواصل مع الجامعه والاداره بشكل عام. فهاي الأشياء بتم أول شيء مناقشتها، بنشوف شو الوضع مع الأطراف الخارجية أول شيء، بعدين بنتناقشها داخليا. مثلا الحمام بعد الساعة 12 بالجامعة ما فيك تفوت على المبنى، فلازم بدك حل تاني. فتواصلنا مع الجامعة وقدروا يأمنوا لنا حمام خارجي مثلا. الأكل دائما في أشخاص وعائلات وعالم بتحب تدعمنا فبتجيب لنا أكل. حلو. فإحنا بنحاول ننظم هالأشياء، وهي أكتر شيء عن جهاد مش عندي. اوكي. هلا في عندي، انت ذكرتيني بنقطتين لازم اسالك عنهم. النقطه الاولى هي الجامعه، كيف تعاون الجامعه معكم وليش اصلا الجامعه عم تتعاون معكم؟ هلا بدايه انا قدمنا على الموافقه عن طريق هي منظمه طلابيه او نقابه طلابيه اسمها طلاب من اجل فلسطين، انا فيها ليدر. فانا استخدمت المنظمه للتقديم على الموافقه، لانه اي شيء بدك تعمله بالجامعه لازم يكون في عندك منظمه طلابيه انه هي تقدم على الموافقات بشكل عام. فهنا بيعرفون من قبل لانه اسمي دائما موجود وعم دائما بقدم طلبات وكذا. ف كان في تسهيلات صراحة كتير سهلوا علينا التنظيم والنقاش، إنه هم دائما بيطمنوا إذا في عنا احتياج لإشي. إذا لما وقت الحمام هن سألونا إنه أوكي تمام بعد يومين يمكن حلوا الموضوع. فبحس النقاش والتواصل مع والحوار يعني مع الجامعة كتير مهم، لأنه بيسهل إلنا كطلاب متضامنين هون بالمخيم إنه نكون موجودين بشكل قانوني، وما أي حدا بيقدر يجي يقولنا إنه أنتم مش عاملين تعملوا شيء مش قانوني وإنه بيهاجمنا. فلا إحنا موجودين قانونيا وعم نستخدم حقنا بالتعبير عن رأي. حلو كتير. يعني اللي بفكر فيه أنا دائما إنه ممكن يعني مثلا لما بفكر مثلا بجامعات تانية اللي عم بيصير مثلا بأمريكا الاعتداء من قبل الشرطة على الطلاب، أو كمان من قبل الجامعة اللي هي مثلا بكولومبيا الجامعة هي اللي طلبت من الشرطة يفوتوا على الحرم الجامعي ويعتدوا على الطلاب ويعتقلوا. بألمانيا عم يصير كتير هيك. بفرنسا كمان سمعنا هيك شيء. ففي دائما هي
في دائما الحالة تبع نحن وانتو، يعني إمم. نحن الطلاب الثائرين وانتو إدارة الجامعة يلي ما بدكم تسمعونا. yeah. بس بحس هون كتير غريب انه الجامعة لا تعوا اهلا وسهلا وشو بدكم نساعدكم. ليش بتحسي هاي الشغلة هون يعني مختلفة؟ باحس الحراك الطلابي بالنرويج أكتر على الطريقة النرويجية من الطريقة الأوروبية بشكل عام. اوكي، شو بتفرق الطريقة النرويجية عن الأوروبية؟ مثلًا يعني بأمريكا ما هي محل ما بلشت بجامعة كولومبيا والجامعات التانية. النظام السياسي عندهم مختلف. مهم. ونظام الاستثمارات الجامعية مختلف تمامًا، لإنه الجامعات مثلًا الأمريكية في عندها استثمارات direct مع أو يعني عندها استثمارات بالأراضي الإسرائيلية أو المستوطنات بشكل direct يعني مم. مباشر يعني هي الجامعة نفسها ككيان تستثمر بالمستوطنات أو مهم. مثلًا بالاحتلال وبالشركات الإسرائيلية. بينما بجامعات أوسلو أو جامعات النرويج بشكل عام بتكون عبارة عن اتفاقيات، يعني الجامعة ككيان ما عندها استثمارات direct. مم. فهذا الشيء مختلف كمان. مهم. وكمان نظام الشرطة، تعامل الشرطة الأمريكية مع الشعب مختلف عن الشرطة النرويجية. مم. دائما بتحس عندك العنف هو الخيار الأول، بينما مم. بالنرويج في عندك في شيء اسمه ديالوج بوليتي اللي هو شرطة الحوار. أول مهم. شيء قبل ما تيجي الشرطة الأساسية بتكون في عندك شرطة حوار أول شيء. اوكي. ف وطريقة تعامل الإدارة بالجامعات الأمريكية كان يعني الطلاب كان بلش حراكهم بطريقة كتير سلمية مم. زي حراكنا. مهم. وفجأة صار في أكتر استفزاز من الطلاب الجهة الأخرى حتى ما أدى للانفجار اللي صار. اوكي، امم حلوة هي شرطة الحوار. يا طيب سؤال، يعني أعطيني مثال كيف الشرطة تعاملت معكم أنتم من لما بلشتوا. يا شو بيصير، كيف الروتين؟ أول شيء إحنا بعد ما أخذنا الموافقة من الجامعة مم. ونصبنا الخيم. مم. فإن جهاد هو المتواصل مع الشرطة حكى معاهم وقال لهم إنه إحنا عم نعمل تظاهرة اعتصام بهذا المكان لأنه الشرطة لازم يكون عندها علم، مم. عشان إذا صار شيء بتكون الشرطة بتعرف إنه بهذا المكان في اعتصام فممكن تتدخل فورا. مم. فكان الموضوع سهل. تاني يوم إجوا 2 من شرطة الحوار. هم أنا بعرفهم قبل لأني شفتهم قبل بمظاهرات وباعتصامات تانية. مم. فأول ما شافوني أنتي هون كمان. أوكي. فسهل الحكي معاهم لأنه هن أصلا بيكونوا لابسين مدني مم. وبتعامل معك يعني كشخص عادي، وأسهل التواصل مع شخص لابس مدني من لما تكون بدلة عسكرية مم. وجاي يحكي معك. فكان الحكي معهم كتير سهل. يعني هنا أصلا كمان بتحس إنه بدهم يعني الراحة للطرفين، مم. إنه طالما ما في مشاكل ما في داعي إحنا نتدخل، أنتوا تصرفوا، إنه أنتوا عندكم أنتوا هذا الاعتصام تبعكم، أنتوا عندكم حرية التعبير عن رأيي بأي طريقة بدكم إياها، وإذا صار أي مشاكل إحنا موجودين. فهو مم. هيك كان الحوار معهم. فهن موجودين لحمايتكم مو لحماية الآخر. أتوقع هو لحماية الطرفين، أوكي. بس لحماية حرية التعبير عن رأيي اللي هي إلنا أول شيء مم. اللي إحنا موجودين بالمكان. فإذا إجا مم. شخص حاول يستفز أو حاول يعمل مشاكل فهو حيتم حمايتنا إحنا من الطرف الآخر. أوكي، صار معكم شي موقف اضطريتوا تكلموا الشرطة؟ هلا بالمخيم صار في كذا مواقف فردية من مم. أشخاص حاولوا يعملوا استفزاز أو يعملوا نقاش ما في له جدوى، مم. وبس يعني في مرة شخص إجا 5 ساعات حوار. أوكي. ف يعني ما كانش منه جدوى، بس ما كان في داعي نتدخل شرطة فيه. مم. بس مرة إجانا شخص على المخيم وفجأة صار يصور الخيم ويصور الأشخاص بالوجوه. مم. فإحنا حكينا له إنه لو سمحت لا تصور لأنه إحنا ما عطيناك الموافقة تصورنا، أو ليش مم. عم تصور وكذا. فهو أنا مش رح أحكي معاكم، أنا حر بدي أصور، أنا حر بدي أعمل بدي إياه موبايلي وكذا مم. وكان نقاش. طلبنا منه يمسح الصور بس هو ما قبل، رفض. مم. وأنا حر بدي أعمل بدي إياه. بس الفكرة إنه عندنا في أشخاص بالمخيم خصوصا فلسطينية مم. لهم وضع خاص ممكن يأثر عليهم برجعتهم لفلسطين بشكل كتير سلبي إذا تم مم. تصويرهم باعتصامات أو مظاهرات. مم. فأنا يعني كفلسطينية وكمن المنظمين كتير هذا الموضوع بيهمني وعندي خط أحمر إنه ما لازم هذا الإشي يأثر على حدا تاني. صح. فوقتها حكيت مع شرطة الحوار مم. قلت له إنه هيك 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 هذا اللي صار، وقال لي إنه تمام شكرا إنك حكيتي، فإن عنا علم بالموضوع. فإنه بيكثفوا أكتر زياراتهم. أها.
فصار أكتر تواصل إلهم، يعني بيحكوا معنا كل فترة وفترة، بيمروا على المخيم إنه كل شيء تمام، يكونوا يشوفوا إنه الأمن مستتب وكذا. فبالعكس حتى هو كان مساعد وتفهم إنه إحنا كنا قلقانين على الأشخاص اللي موجودين مع المخيم، وقدمنا وقتها عريضة عريضة للشرطة إنه عشان يكونوا عندهم علم إنه هذا الشيء صار. أوكي. صار شي مرة حدا طلب الشرطة عليكم؟ أبدا لا. أوكي. طيب لما بصير في خلافات بالكامب كيف بيتم حلها؟ يعني الحوار. لنفرض إنه حدا صهيوني إجا وبده يعمل هاي يعني بلبلة وضجة، فشلون تتعاملوا مع الموقف؟ بالحوار. واو. انتوا عندكم في جلاد انه تضلوا تحاوروا؟ صراحة شخصيا ما عندي الجلد الكافي اني انا احاور وقت 5 ساعات مثلا. بس احيانا الواحد عنده طاقة او انه عنده الحاجة انه هو يحاول يثبت انه انا ليش عم بعمل هذا الاشي، انه انا عندي يعني الاشخاص اللي كانوا عم يحاوروا هذا الشاب اللي اجا كان عندهم، انا كنت لاحظت انه عندهم حاجة انه هم يحاولوا يحكوا معاه، يعني انه احنا بنتناقش طالما ما في خناق او صراخ واذى ما في مشكله. بس لاحظت انه هو حكى مواضيع حساسه، مثل شو؟ لما علق عن انه الاعتراف بدولة فلسطين وانه هو مش مكانه هذا الاشي ومش لازم نعمل هذا الاشي، لا زي هيك اشي، وحكى انه الفلسطيني انه يعني هي في وحده سالته الفلسطيني سالته انه انت ما بتحس انه الفلسطيني حياه الفلسطيني لها قيمه، فحكى انه مش فارق عندي، يعني انه ليش اجاب هذا السؤال. أوكي. فكان يعني هي حسيت انه صار الوضع توتر. فاجا شخص تاني اللي هو عنده برود اعصاب اكثر وحاوروا بانه مش ما بدك تحكي، فخلص مسك الموضوع، اذا ما بدك تحكي باحترام وانت ما تحكي يعني تكون عامل حساب لمشاعر الشخص الاخر اللي قدامك اللي هو فلسطيني وعنده اهل بفلسطين، فانه ما في داعي من هذا الحوار. حلو. فأتوقع الحمد لله عنا أشخاص واعيين كتير إنه بيقدروا يتعاملوا مع الموقف بسرعة، وأغلب اللي بيجوا بيحاولوا بيحبوا إنه يربطوا اعتصامنا ب7 أكتوبر عشان إنه أنتم عم تدافعوا عن 7 أكتوبر طبعا هي واحدة من الشغلات اللي كتير مهمة بالكامب، بما أنه إحنا بالعالم الغربي. صحيح، خليني بس هيك أعطيكي على السريع، البودكاست اسمه غربيين، وهو دائما موجه للعالم العربي عن العالم الغربي. غالبا أو يعني الفكرة الأساسية من البرنامج هي استضافة الأكاديميين الغربيين اللي بيحكوا لغة عربية، ونفهم منهم أنه كيف شو درسوا عن العالم العربي وشو فهموا عنا وكيف عم يكتبوا عنا. هلا ليش أنا اهتميت بأنه نحكي معكم أنتم؟ لأنه هي التجربة هي تجربة للعرب بالعالم الغربي. غالبا العرب صعب عليهم يعملوها ببلادنا، يعني الاعتصامات بالجامعات، التظاهرات دائما عليها يعني مش سهلة كتير، رح نحكي عنها بعد شوي. بس هي الفكرة انه ننقل الصورة، ننقل تفاصيل الصورة، انه كيف عم يصير هون، شو اللي عم يصير، شو التفاصيل اللي عم تصير، بحيث انه الواحد يصير في عنده فهم ليش هون هذا الشيء ممكن يكون سهل، شو الشغلات ممكن تكون صعبة، وكيف ممكن ياخذوا هاي التجربة يعدلوا عليها ويرجعوا يستعملوها بأي مكان، مش لازم يعني بالعالم العربي، كمان بدول أوروبية أخرى. فمشان هيك هو مهم بالنسبة لي إني أسمع هاي التفاصيل كلها. فأنا زرت الكامب وفي تكنيك كتير عجبني وكتير حلو لقيته، إنه مثلا لما بيجي حدا عنده مثلا فكره صهيوني وجاي، بيجوا هنا دائما يعني غالبا واحد من شخصين، يا اما واحد جاي بس مشان يخرب ويحكي حكي مستفز مشان يعمل بلبلة، وبيجي ناس كمان حابة تفهم بتطرح أسئلة. فأنا يلي بيعجبني دائما بالكامب إنه بيجي حدا حابب يطرح أسئلة وبيناقشوا حدا وبعدين بيتعبوا من بعض، فيلي بيصير إنه هيك بشكل لا إرادي ببدلوا، يعني بيروح هذا الشخص بيجي شخص بداله بيستلمه، فبصير تداور يعني على هذا الشخص الصهيوني 2 3 4 بيحكوا معه، كل حدا بدوره وكل حدا بوجهة نظره. وهذا تكنيك يعني كتير كتير كويس. ليش؟ لأنه بيروح الملل أول شيء، ثاني شيء بيسمع وجهات نظر مختلفة عن نفس الموضوع. صحيح. وأنا كتير يعني معجب بهذا الموضوع. ورقم 3 إنه دائما لما بيكون في أكتر من حدا عم يتناقش، فبصير نحن بالنسبة لنا العرب نحن دائما بنعصب بسرعة، إنه لا أنا
منفعلين. فالشغله حلوه بالكامب انه لا خلص خلينا نتناقشوا مع بعض، بس نحسه لهذا صديقنا تعب شوي بيجي لعنده انا مبدل باخذ عنه. فهي عجبتني كتير انا. بس هلا هاي نقاش بين نحن وهن اذا حطينا يعني هاي الكاتيجوري انه نحن يلي عم ناصر قضيه فلسطين وقضيه غزه ونحاول نحصل على مطالب، وهن اللي ضد هاي القضيه. بدي اياك تشرحي لي هلا النقاش بين نحن ونحن شلون بيصير. يعني بقلب الكامب دائما مش دائما وجهات النظر متماثله. يعني في بالرغم من انه مثلا يلي صار ب7 اكتوبر هو كان شراره، بس في ناس داخل الكامب بيكون ضد مثلا حماس، وفي ناس بتكون مع حماس. في ناس بتفكر انه الفكره يلي بلشت فيها مثلا مو بالضروره هي الفكره بالذات، بس انا بحكي كمثال. في ناس بتقول انه مثلا يلي بيعملوه مثلا موضوع التفاوض ما صح. فدائما في هي النقاشات اللي على بيسموها المايكرو ليفل، يعني التفاصيل الدقيقه. فكيف بيتم ادارتها بالكامب؟ شلون شلون بتناقشوها وشلون بتاخذوا قرارات على اساسها، وكيف تتعاملوا مع بعض بحيث انه ما يكون يصير في شخصنه لهي المواضيع؟ هلا شخصيا كتير شدت نقاشات عميقه، ويعني بتحس في يعني في انفعال، في توتر شويه، بس انه خلص يعني بحس كطلاب اغلب الطلاب يعني هن عندهم عادي، او يعني هي عاده انه الواحد يناقش وياخذ ويعطي، وبعدين خلص نتخانق ونختلف بالراي وبعدين نتصاحب خلص. يعني انه بس يتسكر الموضوع، انه الموضوع يعني مش حيكمل، انه مش حيتشخصن. ما بحس انه حدا شخصن الموضوع كتير، مع اني يعني شدت كتير نقاشات حادة. زي امبارح مثلا كنا سهرانين، فكنا عم نحكي عن التوجهات السياسية بين الشيوعية والماركسية كتير تفاصيل. يعني ممكن واحد يحكي لك انا مش متفق معك انه هذا تخويت، انه لا، ومع بيصيروا يعني يحاولوا يثبتوا وجهات نظر بعضهم او حالهم ضد الثاني. بس لما يتسكر الموضوع يعني بنفتح موضوع تاني على الأكل مثلا، أو عن تشرب شاي أي شيء تاني مختلف. فبحس إنه في وعي كافي إنه الواحد يعني عنده طاقة وعنده خبرة الحوار. لأنه يعني بشكل عام بحس النظام التعليمي بالنرويج بينمي هاي الخبرة، إنه الواحد يكون عنده طاقة للحوار وعنده احترام للحوار. فهذا بحس كتير إشي كتير كتير ممتع، إنه الواحد يسمع على الطرف الآخر، ويعني حلو. في توجهات كتير مختلفة. شو برأيك أنت أهم النقاط اللي الواحد لازم يحافظ عليها لما بيكون بحوار؟ يعني شو الشغلات اللي هي إذا واحد يعني حط حاله على هي السكة بتأدي لأنه الحوار يكون مثمر؟ بحس أهم شيء إنك تسمع للطرف الآخر. لأنه المقاطعة مثلا إنه لا أنا بدي أحكي أول، بحس هذه يعني مو بتصير بسهولة. الواحد يعني بسها وبكون هو منفعل إنه أنا بدي أحكي رأيي أو بدي أحكي وجهة نظري أول. بحس إنك أنت إن الواحد يسمع للطرف الآخر، أوكي تمام أنت خلص لعندك، هلا صار دوري. أو يعني هو شوي صعب أحيانا الواحد يكون كتير النقاش حامي، يكون شوي صعب. بس هذا الشيء كتير مهم، وإنه الواحد يحترم الوجهة النظر الأخرى، يعني وجهة نظر الثاني. إنه أوكي أنت مختلف معي مش مشكلة، بس أنا بحترم رأيك، بس أنا رأيي تاني مختلف. فإنه أغلب يعني إحنا العرب شوي بنحب نطعم ببعض ونطعم بآراء بعض. فكمان شدت أنا حوارات من نوع آخر مما كان بأماكن أخرى، بين إنه بس كان عرب أو إنه عرب فلسطينيين. بحس إنه أكتر بصير هنيك ممكن يعني بسهولة بصير بتشخصن الموضوع. بصير في طعن بالرأي، أنت قصدك هيك، لا أنا قصدي هيك. بس بحس طلاب بشكل عام عندهم هذه الخبرة أو الطاقة إنه هن يعني أوكي مش عاجبني رأيك بس أنا حأحترمه. فبحس هذا إشي كتير مهم. فهذا بياخدني لموضوع كتير مهم بحسه إنه نحكي فيه، واللي هو طبعا أنا شفت اجتماعاتكم وعجبتني الطريقة اللي بتديروا فيها الاجتماع. فبدي إياك تحكي لي بالتفصيل شلون بتديروا الاجتماع. طبعا أنتوا عندكم اجتماع الصبح واجتماع المساء، شو بصير؟ هلا عندنا اجتماعات الصبح شوي بكير 9:30 مثلا، زي اليوم الدنيا برد وكل واحد متخبي بخيمته، فما عملناش اجتماع. بس الاجتماع الأساسي بحسه هو المهم أكتر شيء، هو الاجتماع المسائي، لأنه بيكون في عدد أكبر وبيكون في طاقة إنه الواحد يحكي، مش إنه هلا صاحي ولا بدي أقعد أناقش. عنا قائد للاجتماع،
وعندنا اللي بيدير النقاش إنه هل هو نفسه القائد كل مرة؟ لا كتير بيكون في تغيير. اوكي. دائما بيكون في تغيير، وإذا حدا حابب يجرب يقود الاجتماع لأول مرة فإنه عنده فرصة. بالعكس حتى كل مرة بنسأل قبل بيوم مثلا إنه بكرة حيكون فينا اجتماع الساعة 8:30، مين اللي حابب يقود الاجتماع؟ شو يعني قائد؟ شو مهمته؟ اللي هو يطرح الأجندة، المواضيع اللي إحنا لازم نناقشها أو لازم نحكي فيها أو لازم نصوت عليها. من وين بيجيب الأجندة؟ من الكل. اوكي. احنا في عنا دوكيمنت، اي حدا من المخيم فينا يفوت على الدوكيمنت يكتب انه انا حابب احكي بهذا الموضوع، عندي اقتراح، عندي ابديت على موضوع معين. فهي متاحه للكل والكل فينا يضيف عليها. فهو القائد هو مهمته انه يقرأ الأجندة ويعرضها للكل، انه فلان عنده هذه الفكرة، انه اشرح لنا اكثر عن فكرتك عشان نكمل مناقشتها. يمكن طفت فهاي مهمة القائد بالاجتماع. بعدين في عنا اللي بيدير الحوار، مودريتور او مدير. اوكي. اللي هو بيدير الحوار، انه بينتبه انه مين اللي رح يحكي اول، مين عنده تعليق. هيك هاي معناتها تعليق دايركت. اوكي، اشرحي لي عن هدول كلهم هدول الحركات. هاي معناتها سؤال. اوكي، فواحد لما بده يسأل سؤال بيعمل هيك. المدير بيشوفه بيقول له انه انت عندك سؤال. اوكي. هاي يعني تعليق دايركت، تعليق على الفكرة اللي حكى أول. اوكي. يعني أنا عندي تعليق، ففي واحد كان بيحكي فأنا تعليق دايركت له، مش فكرة جديدة. اوكي. بينما هيك فكرة جديدة. في عندك هيك بدل ما تزقف بصوت عالي حلو. يا اوكي، شلون اتفقتوا عليهم هدول الإشارات؟ هلا هو من أول ميتينج أتوقع اتفقنا على التفاصيل، إنه عشان تسهل طريقة الحوار. وإذا في تعليق دايركت ما يستنى الواحد كذا فكرة تنطرح بعدين يرجع يعلق على الفكرة الأولى مثلا. اوكي، فهاي شغلة المدير. وفي شيء كمان في عنا اللي بياخد نوتس. اللي بكتب الملاحظات من كل ميتينج، بتكون كمان موجودة على الدوكيمنت. أي واحد ما كانش موجود بالميتينج فينا يرجع ويقرأ شو صار بغيابه عشان يكون على الاطلاع. حلو. وكيف بتاخدوا قرارات بالأشياء؟ بالتصويت. يعني هلا مثلا عندنا موضوع مثلا على موضوع التدخل الحساب السياسية. ناقشنا الموضوع على مدار يومين أتوقع زي ما بتذكر. وإجا وقت التصويت بآخر الاجتماع إنه إحنا نجيب مثلا إنه نجيب الأحزاب السياسية أو لا. أو أول شيء الأحزاب السياسية المتضامنة مع فلسطين، الأحزاب السياسية اللي محايدة. فكان التصويت إنه ممكن الأحزاب المتضامنة مع فلسطين، بس بشكل عام إنه نجيب الأحزاب السياسية بشكل عام كلها أو لا. كان اللا هي اللي أخذت الإجماع. فقررنا إنه لا. اوكي. فانتم مثلا بتقولوا السؤال انه نحن بدنا نجيب احزاب سياسيه والكل موجودين بالاجتماع بصوتوا يلي بيحب يلي موافق يرفع ايده او يلي ما موافق يرفع ايده، وبتشوفوا الاصوات عدد الاصوات نايس. اوكي. حلو. كان شو السؤال اللي كان ببالي انا بدي اساله؟ ضاع مني. شو كان السؤال؟ لحظة. عن الاجتماعات. شو السؤال؟ كيف بتنقوا مين اللي بيسمح له يصوت؟ يعني مين الموجود بالمجموعة ومين لا؟ بدي ارجع اعيد السؤال مشان يسمع على المايك. طبعا المصور عم يسأل اسئلة كمان لازم نطرحها نحن. فانتوا كيف مين اللي بيحق له يصوت بهذا الاجتماع ومين اللي ما بيحق له يصوت؟ السؤال من غدي. هلا الكل بيحق له يصوت. يعني حتى لو اشخاص جداد مثلا. يعني في أشخاص لهم 3-4 أسابيع موجودين، في أشخاص لهم يومين، في طلاب. الأغلب كلهم طلاب، بس في عنا أشخاص مثلا مش طلاب أو مثلا أخذين استراحة من دراستهم. بس الكل مسموح له يصوت. يعني تصويت ما دام أنت موجود، أنت ناقشت الفكرة، عندك اطلاع شو الموضوع اللي بنناقش فيه، عندك معلومات الكافية، فأنت مسموح لك أكيد الكل مسموح له يصوت. حلو. عندي سؤالين مختلفين تماما عن بعضهم. أوكي. بس راح أسأل أول سؤال أول شيء يلي هو شلون أو شو الطريقة يلي من خلالها بتقدروا تستقطبوا ناس جديدة تجي على المخيم؟ أول شيء كم حدا أنتوا بالمخيم؟ هلأ يعني مرت أيام كنا نوصل 40-50، بس بسبب هذا يعني من يوم الاثنين لهلأ فترة 3 أيام بسبب الجو والعاصفة اللي مرقت. فكنا كتير، لأن حتى امبارح بس كنا 5 نايمين بالمخيم. أوكي.
بس يعني المتوسط فينك تقول 30 25 شيء زي هيك. وإذا إذا في حدا جديد شو بتعملوا لحتى تجيبوا ناس جديدة؟ هلا أكثر شيء يعني المظاهرة الماضية من أسبوع تقريبا بالجامعة اشتغلنا كتير على الموبلايزنج، يعني الطلاب مثلا كان في عنا ستانس بكذا كلية مختلفة بالجامعة، كلية الطب، كلية الاقتصاد يعني 4 كليات مختلفين تماما. في عنا كان فواكه وسناكس، والطلاب كتير بيحبوا هالأشياء. وأكيد أهم شغلة قهوة. وكان في عنا كنا عاملين فلايرز وأشياء معلومات عن المخيم تبعنا، ليش عاملين هذا الإشي وشو يعني أكاديميكس بويكوت اللي هو المقاطعة الأكاديمية، وعن المظاهرة اللي إحنا كنا حنعملها. فهاي كانت واحدة من الأشياء أو الطرق اللي بنستخدمها. وكمان إنه نعلق بوسترز بكل مكان بالجامعة، الانستغرام، السوشيال ميديا يا بشكل عام. وكمان يعني أغلب الوقت بالمخيم مثلا بنكون قاعدين إحنا بمروا عالم كتير مثلا بيطلعوا هيك إنه هن عندهم فضول إنه شو عم يصير هون. فأنت لما بتعمل يعني بتسلم عليه بتقول له هاي، فبلش إنه شو عم تساوي هون، فبتبلش تحكي معه فبين معك هو أي جهة، بينما يتفاعل معك إنه أوكي تعال في عنا مظاهرة مثلا إذا بتحب تيجي على الاجتماع تبعنا. وبصير في نقاش. فأغلب اللي يعني في كتير عالم من اللي كانوا مارقين مثلا صدفة صاروا موجودين بالمخيم هلا. واو حلوة كتير. بدي أرجع للنقطة اللي حكيتيها أنت، آخر 3 أيام كان مطر. وأنا بتذكر أول كم يوم كمان لما بدأته كان الجو سيء، وبشكل عام معروف هون بالنرويج إنه الجو ما بنحزر عليه. وبتوقع آخر 3 أيام يعني يمكن من شي 5-6 سنين ما صار هيك مطر، كانت عاصفة خطيرة. فأنتوا بالنسبة لكم كيف يعني قدرانين تقعدوا بالمخيم بهيك؟ يعني أنا يعني ما بعرف شلون بدي أقدر أوصف، بس يعني كان في رعد وبرق ومطر، شيء غريب عجيب يعني مرعب. يعني صار في فيضانات بأوسلو أصلا يعني ورا هاي المطر. فيعني أنا يعني واحد غيركم بيقول أنا يعني شو جايني بحمل حالي بيمشي بقعد ببيتي. فشو ليش يعني شو كيف عم تحدوا هاي أرصاد الجو؟ أنا مش شخص أبداً بخيم برا، وهي أول مرة، يعني هاي تاني مرة. أول مرة عملتها بإضراب كمان كان قدام البرلمان. فدي كانت -25، كانت موت الدنيا. وتاني مرة هي فكرة المخيم بالجامعة. ففكرة إني أنا لها نايمة 29 يوم بالمخيم هذه معجزة بالنسبة لماما، هي متستغرب هلا. بالنسبة إلي إنه هذا إنجاز. بس لما بحس لما الواحد إنه أنت عم تعمل هذا الإشي لكوز، يعني للقضية الفلسطينية، وأنت عارف إنه هذا إشي كتير مهم، فأنت ممكن تضحي عشان تشتغل هذا الإشي. وبالنسبة للمطر يعني أول كم يوم مرقت مطر ما كانش كتير سيء بالنسبة للمقارنة هلا بين 3 أيام. يعني يوم الاثنين كان فوضى يعني حرفيا. بس بحس إنه الكل عنده إنه الطاقة إنه هو يشتغل لأجل هذا الموضوع، لأنه هو بيعرف إنه هذا الموضوع كتير مهم، إنه خصوصا إنه في إبادة جماعية شغالة. قاعدين على الأخبار نحن نسمع إنه صار في مجزرة برفح مثلا، فأنت ما عندك القدرة إنك تروح على البيت وتترك المخيم حرفيا. يعني أنا مثلا لما بكون بعيد عن المخيم عندي مثلا أشياء لازم أعملها إن كان جامعة أو شغل، برجع على المخيم إنه شو صار بغيابي، طمنوني. والكل هيك يعني حرفيا حلو. الكل هيك إنه شو صار، كيف الوضع، بدكم مساعدة، أجيب معي شيء. فما أتوقع الجو حيكون الحاجز أو العائق اللي حيعيق إنه وجودنا بالمخيم. مع إنه يعني عادة قل بالليل خصوصا عشان البرد، وفي عالم أغراضها مبلت. يعني امبارح لقيت كيس النوم تبع مبل، فاضطريت إني أستعير. ما أتوقع حيكون عائق. أوكي. طب هلا نحن حكينا على العائق إذا بدنا نسميه الفيزيائي، بدنا نحكي عن شيء تاني كتير مهم. طبعا بالمخيم في كتير طلاب فلسطينيين، وفي ناس منهم أهلهم بغزة. طبعا في أكيد طلاب نرويجيين وألمان وفرنس ومن كل الجنسيات. بس كيف بتتغلبوا على التحديات النفسية؟ يعني كل يوم عم نسمع بالأخبار أشياء يعني بتشق القلب مثل ما بيقولوا. صحيح. فشلون بتتعاملوا مع هاي الأشياء أنتم بالمخيم؟ سؤال صعب صراحة. هو اللي بحس العائق أو يعني المشاكل النفسية أصعب من المشاكل المادية.
يعني مثلا يعني امبارح مثلا كنا نازلين على المظاهرة، فأنا كنت قاعدة بشوف الأخبار، فجأة طلع لي إنه مجزرة جديدة برفح، فيعني حكيت وكلهم على الموبايلات، فحرفيا يعني اسودت الدنيا بوجوهنا. ومرة لما كانوا عم يحكوا عن سيز فاير مرة بس رفضتها إسرائيل، فكانت نفس الشيء تنتين من غزة كانوا قاعدين بيستنوا إنه إنه هلا حيصير وقف إطلاق نار أخيرا. فبحس هذا الإشي يعني بيكون حافز، بس هو متعب نفسيا كتير، إنك أنت قاعد متابع الأخبار وعقلك مش هون، عقلك مع أهلك أو عقلك شو عم يصير بالأخبار، وأنت لازم يكون عندك طاقة إنك تحكي مع الطلاب الجداد، تنظم المخيم. فبحس بده جهد كتير كبير، خصوصا يعني أكثر من الفلسطينية اللي خصوصا عندهم أهل بفلسطين. بس بحس إنه هذا المكان المخيم كمان أعطاهم مساحة إنه يكونوا متواجدين مش بس بالبيت على الأخبار، إنه أنا برا عم بناقش اللي عم بصير يعني شخصيا والباقي الفلسطينية بالمخيم، إنه مش قاعد دائما 24 ساعة على الموبايل وعلى الأخبار. هذه جدان هذا بصير الواحد هو غالبا دائما لما الواحد يكون في حدا حواليه يناقش أي مصيبة بتصير أسهل، بتخفف عليه. صح. بتذكر مرة شفتك كتير متأثرة. طبعا كان وقتها هلا بدنا نحكي نحن عن المطالب تبعكم وعن شو اللي عم يصير. فأنتوا كان عندكم مطالب، وهي مطالب راحت للجامعة مشان يناقشوها ويعطوكم الرد، يا أما نحن رح نعطيكم اللي بدكم إياه، أما نحن ما رح نعطيكم اللي بدكم إياه. فبدي إياك تحكي لي أول شيء شو هي المطالب، كيف وصلتوا مطالبكم للجامعة، وشو صار بهذا اليوم بالاجتماع. أوكي. أول شيء إحنا عنا 3 مطالب أساسية اللي هي وقف التعاون ووقف كل اتفاقيات مع شركات الجامعات الإسرائيلية والشركات اللي بتدعم يعني الجامعات الإسرائيلية، وخصوصا اللي بتدعم الجيش الإسرائيلي. وكمان وقف اتفاقيات الشراء مع الشركات الإسرائيلية. والثالثة هي إعادة إعمار المباني التعليمية والجامعات بغزة. فيعني نقاش بيننا وبين المدير من الأيام الأولى اللي إحنا حطينا فيها المخيم، هي كانت إنه يا كلمة المقاطعة الأكاديمية صعبة، مش متفقين على الكلمات ومش متفقين على البروسيس إنه إحنا كيف بدنا نعمل المقاطعة هاي. فلا، هذا الشيء كان نقاش طويل دائما. أوكي. بس لحظة، بس مشان قبل ما نكمل بدي إياكي تعطيني أكتر شرح. المطلب الأول هو مقاطعة الجامعات الإسرائيلية والشركات اللي بتدعم الاحتلال. بس أنت قلتي لي إنه جامعة أوسلو ما في تعامل بينها وبين الجامعات الإسرائيلية. هي مقاطعة الاتفاقيات اللي هي عن طريق الاتحاد الأوروبي. أوكي. هي هاي الاتفاقيات لأنه فيها ضخ مصاري كتير. مثل المشروع اللي قلتي لي عليه شو كان اسمه؟ هورايزن. أوكي. فهذا المشروع للاتحاد الأوروبي وجامعة أوسلو مشتركة فيه. وهو بدعم الاحتلال. بدعم الجيش ولا بدعم مثلا على سبيل المثال بدعم جامعة تل أبيب. بس أنت لما تفتح جامعة تل أبيب الصفحة الرسمية تبعيتها بتلاقي إنه بوستر كبير، أنا ما شفته صراحة انصدمت، إنه أنت كطالب ادعم شعبك أو إشي زي هيك. في صورة لطالبين شاب وبنت. فهي نص الصورة البنت لابسة لبس مدني ونص الصورة لابسة لبس عسكري. أوكي. فأنت واجبك كمواطن إسرائيلي تدعم شعبك اللي هو رايح على الجيش بغزة ضد يعني ضد الفلسطينية. فأنا لما شفت البوستر والصفحة الرئيسية تبعهم فكانت صراحة انصدمت إنه مكان تعليمي لازم يكون هو آمن أكاديميا بيدعم مباشرة الجيش والإبادة. فكجامعة أوسلو لازم يكون عندها رفض تام إنها تتعامل مع جامعة تل أبيب مثلا. وطبعا في كتير جامعات، في جامعة أريال ولا إشي اسمها، هي مبنية على مستوطنة. هي هاي الجامعة مبنية بمستوطنة حرفيا بالضفة. أوكي. فزي هيك جامعات إنه المستوطنة أصلا هي مش قانونية، فما بالك جامعة مبنية على مستوطنة بتتعامل يعني في بينها وبين الاتحاد الأوروبي اتفاقيات. مش صح الحكي كله. أوكي. والطلب الثاني كان اتفاقيات الشراء. اتفاقيات الشراء تبعيت
يعني الجامعة النرويجية جامعة أوسلو مم. مثلا زي الطابعات الكمبيوترات الآلات الموجودة بالجامعة زي HP مم. ودل مم. هي شركات بتدعم الاحتلال الإسرائيلي. اوكي، فانتم طالبين انه اي شيء اي شركه بتدعم الاحتلال الاسرائيلي لازم جامعه اوسلو ما تشتري منهم. تم استبدالها لهاي الشركات. اوكي، وشو هي الكاتيجوري او على اي اساس انتم بتقرروا انه هاي الشركه بتدعم اسرائيل او ما بتدعم؟ عن طريق يعني هلا البدأس موفمنت هي يعني مم. كتير واسعة وسهل الواحد يعني بس تفوت على صفحتهم بتلاقي نشور الشركات اللي بتدعم الدايركت وبأي طريقة بتدعم. مم. يعني هنا في يعني كتير في شركات في عندها استثمارات بسيطة بالمستوطنات والاحتلال. مم. فهذه بحس إنه مش أولي يعني يعني مش نمبر 1 الواحد يدقق عليها، بينما إنه مثلا عندك شركات عندها استثمارات خيالية مم. مثلا زي ما حكيت HP وديل. مم. فهدول إن الشركات الطابعات بالجامعة كلها عبارة عن HP وديل. هلا انتم رحتوا يعني بعتوا هاي التفاصيل للاداره، قلتوا لهم انه مثلا شركه HP وشركه ديل لازم ما اوكي. بالتفصيل، وحتى كتبنا لهم يعني بالتفصيل شو معناه المقاطعة الأكاديمية بالنسبة إلنا. وإحنا يعني دائما بستخدموا موضوع إنه المقاطعة الأكاديمية من باحث لباحث، يعني باحث نرويجي ما باحث إسرائيلي. هذه إنه بتكون هاي المقاطعة إحنا بنطالب فيها بفكروا هنا، بس إحنا المقاطعة اللي بدنا إياها هي من شركة لشركة. يعني من كيان نرويجي لكيان إسرائيلي بدعم يعني زي جامعة أوسلو وجامعة تل أبيب مثلا. بالضبط. فهاي المقاطعة اللي احنا بنطالب فيها. اوكي. والطلب الثالث إعادة إعمار جامعات غزة. كيف شو يعني تمويل إعادة الإعمار. يعني هلا انتم طالبين من جامعة أوسلو تعمل إعادة إعمار كاملة لجامعات مش غزة؟ إعادة إعمار كاملة، بس إنها تساهم بتسهيل إعادة الإعمار. لأنه حرفيا هلا ما في ولا جامعة ولا مدرسة ولا مكان تعليمي بغزة موجود. فالطلاب اللي خسروا أماكن تعليمهم وما قدروا يتخرجوا هاي السنة لازم يكون في إلهم طريقة إنهم يكملوا تعليمهم. أوكي. عن طريق مثلا زوم أو عن طريق مثلا أنا في وحدة كانت تحكي لي إنه عندها قرايب عم يفكروا يطلعوا على مصر إنه يكملوا دراستهم هون. فكان عم تحكي مع دكاترة عندها بالجامعة عشان يحاولوا مثلا يسهلوا إنه هذا الطالب يدرس دراسته بمصر عن طريق دعم نرويجي. أوكي. فهذا الشيء يعني النرويج دائما بتحب تلعب دور السلام، حمام السلام. وبيسموا حالهم شعب السلام. أوكي. فالنرويج لها دور كتير كبير بالدور المحايد، خصوصا يعني بالقضية الفلسطينية. هي موضوع الضرائب اللي هي بتساعد فيها النرويج، فهي لها دور بحل الخلاف فينا الواحد يحكي. فليش لا لازم يكون لها دور بحل أوكي. هذا الموضوع. هلا إعادة البناء ممكن تكون إعادة بناء الحجر المعماري، وكمان ممكن تكون إعادة بناء الإنسان اللي هن الطلاب. هل أنتم ضمن الطلبات تبعكم بدكم تفرضوا على الجامعة أو تطلبوا من الجامعة أنه تستقطب طلاب من غزة لحتى يدرسوا هون، ولا ما موجود هذا الشيء؟ هذا ممكن يكون خيار، ممكن بس مش موجود هلا هو حتى المدير لما احنا حكينا معه بهذا الموضوع هو حكى بنفسه انه هو في مشروع زي هيك. اول شيء تمكين الطلاب الفلسطينيين بجامعة أوسلو نفسيا، اذا في عندهم حاجة مثلا مساعدة اكسترا بدراستهم. فهو طرح الموضوع حتى. اوكي. وحتى هديك اليوم كنت بتواصل مع دكتورة بجامعة أوسلو مت. فهي جاء يعني كان معها زوار من غزة طلعوا جديد. هم دكاترة بجامعات كانوا، هي هاي الدكتورة اجت يعني تشتغل هلا بالنرويج لمدة سنة بسبب الوضع بغزة. فهي هذه فرصة انه مش صعب، يعني مش مستحيل الموضوع، بده شوي effort بس شوية جهد بس بيزبط. طيب هلا انا عندي لما بلشت الحرب الروسية على اوكرانيا جامعة أوسلو وكتير جامعات نرويجية حتى مش بس الجامعات، حتى على مستوى الثانوية يعني نزل بالأخبار بشكل كتير مكثف إنه أوكي نحن رح نقدم دعم إضافي للطلاب الأوكرانيين. نحن رح نساعد يلي بحاجة إنه يأجل الامتحان تبعه رح نأجل له إياه، يلي بحاجة ل إنه أي دعم أكاديمي أنتم بحاجته للطلاب الأوكرانيين فنحن رح ندعمكم. صار شيء مماثل بالنسبة للطلاب الفلسطينيين؟ بحس من
بداية الحرب واللي بعدها كان هذا الموضوع غايب ما كانش موجود على الطاولة. بسبب أول شيء طبعا موقف الحكومة بشكل عام من الموضوع. يعني لما كان وقت حرب أوكرانيا كانت هي النرويج قالت أو الحكومة بشكل عام قالت إنه مقاطعة أكاديمية، مقاطعة كاملة، يعني ما في يمكن بعد 5 دقايق من الحرب. كانوا سريعين كتير باتخاذ القرار. فهذا الشيء أثر على سرعة تعامل الجامعات بمساعدة الطلاب الأوكرانيين. بينما بموضوع الطالب الفلسطيني يعني كان صعب التواجد بالجامعة لما أنت تكون على الأخبار وعليك على الأخبار وأنت عارف إنه عم يصير في حرب، بينما أنت لازم مجبور تكون بالدوام وما عندك خيار، ما في تسهيلات. يعني حيقول لك الدكتور أنا شو أعمل، ما فيني أعمل لك شيء مثلا. أنا لاحظت إنه في دكاترة، يعني شخصيا كان في عندي دكاترة، حتى في دكتور ساعدني هلا بمشروع التخرج، يعني حتى أعطاني وقت أكسترا، إنه أنا عارف إنه الموضوع وقت صعب فأعطاني وقت أكسترا بدون ما حتى يخليني أطلب طلب من إدارة الجامعة وكذا. فكان كتير يعني هو سهلها علي. فكان كتير إنه منيح بيساعد الموضوع. بس بسمع كتير كمان من طلاب إنه لا دكاترتهم كانت إنه بتحكي عن الحرب أو مثلا توصف الحرب بطريقة إنه ما بياخدوا طرف، إنه هذا الموضوع مش ما بنحكيش عنه، موضوع كتير سياسي زيادة عن اللزوم. بالمدارس مثلا وقت حرب أوكرانيا كان كتير في حكي ويتابعوا الأخبار ويشوفوا الروسيين، يشوفوا الجيش الروسي شو عمل، بينما ما حداش كان تابو إنه واحد يحكي عن الجيش الإسرائيلي شو عمل بغزة. فبس بحس للأسف طول الحرب والمشاهد اللي بنشوفها عملت مع هيك وعي كتير كبير بين الأطفال والكبار والطلاب وحتى عند الحكومة. يعني وللأسف يعني طولها يعني عمل تغيير كتير كبير. أوكي بس مشان نكمل السؤال تبعي، فنحن هلا عرفنا المطالب، رفعتوا هاي المطالب لإدارة الجامعة وتم اتخاذ القرار. شو صار؟ احنا كنا عارفين انهم حيتم اتخاذ القرار بيوم اجتماعهم. فاحنا قررنا نعمل مظاهرة، ننظم مظاهرة قدام المبنى اللي حيجتمعوا فيه عشان هن فاتين على الاجتماع يشوفونا وهن طالعين يشوفونا. فالصبح يعني هو كان مش متذكر بالضبط اي ساعة، كان يمكن 12:30 ولا شيء زي هيك. المظاهرة بلشت وكان في عنا خطابات وهدفنا واخذنا بعدها استراحة. بس الفكرة إنه الإدارة بالجامعة كانت عارفة إنه إحنا منظمين هذه المظاهرة، لهيك قرروا يخلصوا اجتماعهم أبكر بساعتين. بدل ما يخلص 5:30 خلص 3:30. فهم حرفيا كانوا حابين يهربوا برا، ولأنه عارفين شو القرار، لأنه طريقة تعامل المدير مع الموضوع أو النقاش تبعنا هو أول شيء كان متعامل معنا زي أولاد صغار، إنه مش أخذنا كتير سيريس. والملفات اللي احنا طرحناها انبعثت لأعضاء الإدارة قبل بيوم. فما كانش عندهم الوقت الكافي إنهم يحضروا لنقاش ويحضروا إنه يعني ليش لا ليش لا يعني تفاصيل هاي كلها ما كانش في وقت لتحضير كافي. وحتى يعني طريقة النقاش، طريقة التعامل مع الموضوع بالإدارة والنقاش اللي صار ما كانتش كتير واضحة. يعني حتى صاروا يتناقشوا أشياء تانية اللي هي زي ما حكيت باحث لباحث، مع إنه إحنا ما طرحناش هذا الموضوع أبدا. كان في حدا منكم موجود بالاجتماع تبع اتخاذ القرار؟ كان موجود كذا حدا، وجهاد كان موجود بالقاعة، وإما هي واحدة من الطلاب هي اللي كانت عم تشتغل من زمان على الموضوع. وحتى جهاد يعني موضوع المقاطعة الأكاديمية مش موضوع جديد بجامعة أوسلو. يعني جهاد كان يشتغل عليه من شهر 1 أو شهر 2، وإما بتشتغل عليه من زمان. يعني إما كانت موجودة طول الاجتماع، فلما طلعت من كتر صعوبة سماعهم إنهم بيحكوا بطريقة كتير فيها استخفاف، ما فيهاش إشي جدي، إنه بدنا نخلص على السريع ونروح. طبعا بس لحتى الناس تعرف، جهاد هو كمان طالب بجامعة أوسلو. جهاد هو طالب جامعة أوسلو، واحد من المنظمين. جهاد المهدي. وأما المحضي. إما هي كمان هي دكتورة وطالبة PhD بجامعة أوسلو. ورفضوا الطلب أو صوتوا بالرفض للأسف. كيف كان التصويت؟ هن صوتوا على المطالب 3 مرة واحدة؟
اوكي. التصويت كان هنا 11 عضو بالإدارة، فخمسة منهم تصوتوا مع. إحنا كنا واثقين ب3 صاروا 5 و5 منهم صوتوا لا. بينما شخص واحد هي كانت معارضة، ما كان بدها تصوت، مع أنها هي كانت صهيونية يعني، بس ما حبت تصوت، بس مع هيك انحسب صوتها ضد. اوكي. وصار 5 ضد 6 وسقط القرار. اوكي. الفكرة إنه ال5 اللي صوتوا مع القرار هم من اللي يعني كادر تدريسي أكاديميين. وهم اللي يعني بيمثلوا الجامعة ويمثلوا الكليات. بينما ال6 موجودين، في كان منهم مثلا في واحد كان يمثل البنك النرويجي. البنك النرويجي بجامعة أوسلو. موجود بالبورد تبع جامعة أوسلو، فهو صوت لا. فالبنك النرويجي عنده صوت بجامعة أوسلو، بينما 5 من الممثلين للجامعة والطلاب والموظفين سقط القرار مع أنهم صوتوا مع. أوكي. غريب. فكان كتير الموضوع مستفز ومؤلم صراحة، لأنه بحس يعني كان عندي أمل إنه يصير شيء تغيير. ما كانش أمل كتير كبير، بس إنه يعني هلا يعني كل هالوقت وكل هالحرب وكل هذا الإشي شايفينه مش حتعملوا إشي يعني. صح. طيب أوكي. فيلي صار إنه هن صوتوا ضد، يعني الشيء الطبيعي إنه خلاص ما بدهم يعطونا مطالبنا، بنضب أغراضنا وبنمشي. لا شو صح؟ شو عملتوا؟ الفكرة إنه إحنا طبعا يعني هنا بس لما خلصوا اجتماعهم قبل بساعتين إحنا جمعنا بعض بسرعة، وقفنا قدامهم هم طالعين وإيدينا على تمنا، لأنه هن مع صوتنا العالي وحراكنا القوي يعني قرروا يتجاهلونا. فبهاي اللقطة الأغلب انهار كتير. كان مؤلم إنك تشوفهم بيطلعوا فيك وبتسموا إنه يلا صوتنا خلص، لا نروح البيت مش حيصير إشي. إلي بالنسبة لي كان كتير مؤلم، ولما شفت الباقي إنه متأثر، بس مع هيك إنه انهارنا كلاتنا، بكينا وتضايقنا، بس بعدين جمعنا بعض كلاتنا، عدنا دائرة بالحديقة، حديقة المبنى، وقررنا إنه ما في حدا حيستسلم. إنه إحنا قالوا لا، بس مش معناتها إنهم خلصوا مننا. بالضبط. إنه هذا طريق طويل، وحيقولوا لا كذا مرة، ومش أول مرة، وقالوا لا قبل مرة، وحيقولوا لا يمكن مرة تانية، بس مش معناتها إنه خلص حنروح البيت. حلو. أنا بتذكر يمكن بالاعتصام طلاب كولومبيا ضد الحرب الفيتنامية، يمكن ضلوا 6 شهور إذا متذكر صح، على باب الجامعة مخيمين معتصمين وعم بيحاولوا يحصلوا على المطالب تبعهم. فيعني إنه هاي بس بداية الطريق. هو يعني نضال مشان تحرير فلسطين بشكل عام كتير طويل، مش إشي حيصير بيوم وليلة. والمقاطعة الأكاديمية هي جزء كتير كبير من هذا النضال، لأنه هي بتأثر بضغط. يعني تخيل مثلا إنه إسرائيل تم الضغط عليها أنها تنسحب من اتفاقية هورايزن، هذا حيسببهم خسائر كتير كبيرة. وكمان شغلة إنه نشر الوعي بين الطلاب والجيل الصاعد هلأ ضد الاحتلال، معناتها إنهم خسروا البروباغندا تبعتهم، اللي هن الاستثمار اللي بيستخدموه بالPR تبعهم كتير مهول. يعني إن كان السوشيال ميديا ولا الأخبار تبعتهم، طرح المعلومات، يعني هم حرفيا خسروا الحرب هذه. فما بالك يعني هذه الأشياء هي حتكون طريق من تحرير فلسطين إن شاء الله. هو مش يوم وليلة. أوكي. يلي عادة بيعملوه الأيباك اللوبي صهيوني، فهن مثلا إذا بدهم يطبقوا أي استراتيجية أو بدهم يعملوا يعني يوصلوا لأي قرار من خلال الكونغرس الأمريكي، فهن بيعملوا جولات. فجولات ضغط اقتصادي، جولات ضغط سياسي، جولات ضغط شخصي، لحتى يوصلوا للي بدهم إياه. أكيد. وهي عبارة عن استراتيجية، كل حدا عنده استراتيجيته لحتى يوصل للي بده إياه. شو استراتيجيتكم أنتو؟ هلا أنتو خسرتوا أول جولة، هل عدلتوا على الاستراتيجية؟ هل في أشياء مختلفة؟ هل في نشاطات مختلفة عملتوها؟ ولا شو يعني كيف كانت استراتيجيتكم قبل اتخاذ هذا القرار، وشو صارت بعد اتخاذ هذا القرار؟ بحس يعني إحنا من الأول إحنا بنشتغل أكتر على نشر الوعي بين الطلاب وبين الدكاترة بشكل يعني عام، الأكاديميين اللي موجودين بالجامعة.
بس انا بحس شفت اكثر من دكتور بيجوا على المخيم يا بيقعدوا بيحكوا وبيناقشوا، كتير وحتى في منهم يعني بالنص لا صهاينة ولا فلسطينية، مم. فهدول كتير مهم النقاش معهم يعني. اكيد. ايه. يعني حتى في دكاتره من دكاترتي حتى حكيت معاه وهو يعني مش هو ليش حيفيد المقاطعه؟ طيب كيف حتفيد؟ فقعدنا نحكي معاه، حتى في دكتور تاني دخل على الخط وقعد يحكي معاه حتفيد شو قصدك انت؟ مش شايف؟ يعني هو يعني بين بعضهم صار في نقاش، فهذا الاشي حيولد لقدام نقاش اكبر. فبحس هذا اهم اشي، انه يكون في يعني نقاش، انك تفرجي شو تعطي المعلومه حرفيا هي سلاح. انك انت تنشر المعلومات وتنشر انه عن جد يعني انا صراحه كطالبه بجامعه اوسلو 3 سنين ما كنتش بعرف انه الجامعه لهالدرجه منغمسه بهالاتفاقيات. يعني باخر فتره تعلمت اشياء ويعني عرفت اشياء ما كانش عندي علم فيها، لانه بشكل عام هاي الاتفاقيات كتير لازم تحفر حتى تلاقي معلومات. فانت لما تحفر بتطلعها جاهزه للطلاب والاكاديميين، هذا كنز يعتبر. فإحنا هذا اللي بنشتغل عليه هلا أكتر شيء، وبنحاول نوصل لأكتر من الطلاب، الأكتر طلاب بجامعة أوسلو فيها آلاف الطلاب حرفيا. فهل بيعني كلامك إنه هلا أنتم عم تشتغلوا على نشر الوعي واستسلمتوا على موضوع المطالب، يعني ما عاد بتكون؟ لا هو نشر الوعي عن المطالب تبعتنا. أوكي، وكيف رح يأثر هذا على الإدارة؟ حيأثر لأنه في شخص من البورد أو الأشخاص كلهم اللي كانوا موجودين بالاجتماع واللي صوتوا لا. ففي واحد منهم هو باكستاني وأشخاص ثانيين، فإحنا بنحاول إنه نحن نضغط عليهم أكتر إنه ناقشونا، إنه تعال نتناقش مع بعض، إنه ليش أنت قلت لا، شو حجتك، شو حجتي، زي هيك. وشغلة إنه نضغط على الكليات كلية ككلية وعلى الدكاترة، إنه هم لأن الدكتور أو يعني الدكاترة بشكل عام والأكاديمية إلهم يعني عندهم وسيلة ضغط أقوى من الطلاب، لأن هم موجودين هو مكان عملهم حرفيا أكثر مننا. إحنا طلاب مثلا ممكن حتخرج بكرة خلص. فهذا الإشي إنه ننشر الوعي بينهم أكتر، إنه هن يضغطوا على الإدارة معانا كمان. هل غيرتوا شيء بالمطالب تبعكم؟ لا، نفس المطالب. لأنه أنا كنت عم فكر إنه موضوع المصطلحات اللي بيتم استخدامها هي ممكن تكون اللي عم تمنع الناس تصوت. يعني مثلا المقاطعة الأكاديمية، المصطلح معناه كتير مرعب ممكن بالنسبة لكتير من البورد، فممكن الواحد يستخدم مصطلح ألين ولكن بنوصل لنفس الهدف. هل فكرتوا بهيك أشياء؟ هلا هذا المصطلح صراحة هو المدير كان عنده اعتراض عليه. فأنا قلت له مرة إنه طب يعني اختار مصطلح تاني ونشتغل على نفس الموضوع. يعني أنت إذا أنت في عندك اقتراح اختار المصطلح ونشتغل عليه بنطبقه يعني. أوكي. فهو حوار مثمر. يعني إنه مثلا مصطلح تاني شو بدك مثلا، شو بدك أكثر من هيك، إنه في تأديب إسرائيل مثلا، ولا قولوا سوري يعني شو. فيعني إنه أتوقع الاختلاف تبعهم مش الكلمات، الاختلاف تبعهم إنه يعني بيستخدموها كحجة أو كذريعة، إنه الكلمة صعبة. بس أتوقع إنه الواحد يتجرأ ويقول إنه معاهم حق، أو إنه يعني بحس إنه حتى يعني 6 شهور هلأ حرب، يعني أكتر من هيك. بحس إنه الواحد لما يطرح المعلومات وتطرح الأدلة اللي عم تصير، إنه كيف عن جد الطائرات الإسرائيلية هي يعني تكنولوجيا نرويجية. الأسلحة يعني كل هذه الأشياء بتوصل لشيء واحد اللي هو إنه في شيء غلط. مزبوط. إنك لازم تقاطع. صح. فما بحس مشكلة إنه الواحد يغير الكلمات، بينما النقاش وطريقة النقاش هي اللي بدها تكون أقوى. أوكي. طب هلأ أنتو بالمخيم صاركن 29 يوم، وقديش لسه عندكم جهد أو الإجلادة إنه تضلوا قاعدين؟ بنضلنا قاعدين، ما عندي مشكلة صراحة أنا أضلني قاعدة، وما بحس. بس أنا بفكر إنه عن جد لما بتقعدوا بتناقشوها بالمخيم إنه أنا قديش بقدر أتحمل لسه. فشلون شو بيسموها هي الجو بالمخيم؟ هلا هو هذا الموضوع محطوط على الطاولة عشان نتناقش فيه ونصوت عليه، لأنه هلا حتى المخيم كنت صوتوا على إنه أوكي أكيد. حلو. هلا أول شيء فكرة إنه مش بس جامعة أوسلو اللي مشاركة بهذا الاعتصام، هو حرفيا 6 جامعات تانية. 6 جامعات نرويجية. مين هن؟ جامعة أوسلو أول شيء، في عندك جامعة الفن كونست هاي سكول. أوكي. كيو بأوسلو كمان. في عندك جامعة اللي تروندهايم، كلية الفن. كلية الفن. في عندك جامعة بتروندهايم الجامعة الكبيرة، جامعة بارغن، جامعة ستافانجر، وجامعة أوس الNMBU. أوكي.
فاحنا حرفيا 6. اها واحنا عنا ميتينجز كتير اغلب تتواصلوا مع بعض؟ لا هو انا و- اصلا الفكره لما انا وجهاد وعرفنا الفكره مم. وحكينا فيها قلت طب ما نتواصل مع باقي الطلاب. فانا دغري لاني رئيسه منظمه طلابيه فتواصلت مع اغلب المنظمات الطلابيه اللي بعرفهم فكلهم كانوا يعني مع الفكره. حلو. فكلاتنا نفذناها مع بعض. يا سلام. ويعني تكتيك انه احنا حنضل مش حنضل ولازم يكون كمان بالتنسيق مع باقي الجامعات. مثلا احنا هذا الموضوع على الطاوله نتناقش فيه انه رح نضل بعد بالعطله الصيفيه مين حيقدر يضل، اذا مش حنضل شو حنعمل، نشيل الخيام ما نشيلش الخيام. بس شخصيا ان شاء الله نضل بالصيف لانه جامعة ترندهايم حضلوا موجودين طول الصيف. جامعة بيرغن ما قرروش. جامعة ستافانجر كتير صعب عليهم يضلوا لأنه أغلب الطلاب بتسافر عند أهليهم. فممكن ينضموا لنا بأوسلو أو ينضموا لباقي الجامعات. جامعة أوسلو صغيرة لسه عم يناقش الموضوع وجامعة كيو كمان. حلو. فبحس يعني لسه ما أخذناش قرار بس بحس إنه في كتير من المخيم عندهم قدرة إنهم يضلوا موجودين بالمخيم بالصيف. إنه حأسافر فترة بس حأرجع إنه حأشتغل عندي أهلي هون حيجيني طلاب مثلا حيجي طلاب تانيين حيرجعوا عند أهلهم فحيشاركوا بالمخيم. حتى كان في فكرة إنه بيننا وجامعة بيرغن وجامعة ترندهايم إنه هدول أكبر الجامعات إنه بالصيف مثلا إذا في طلاب من أوسلو رح يروحوا عند أهلهم ببرغن بيجوا عندكم المخيم بصير زي تبديل. أيوة. يضل في طلاب بالمخيم فهذا إشي كتير مهم صراحة. حلو. أوكي هلا شيء كتير مهم إنه نحكي فيه إنه أوكي نحنا طلاب هون بالنرويج يعني يلي واضح إنه في قدرة تنظيمية عالية. في شو بسموه عزيمة قوية إنه أوكي في مطالب لازم نحصل عليها إذا ما حصلنا عليها ما رح نوقف. والشيء الأهم إنه في تعاون من الحكومة من الشرطة ومن الجامعة إنه نحنا ما بنتعرض لكم وطول ما إنه أنتوا عم تعبروا عن رأيكم بشكل سلمي أهلا وسهلا فيكم تحسنوا ضلوا قد ما بدكم. هذا الشيء بعالمنا العربي مختلف تماما. صحيح. فهلا أول شيء بدي أسمع منك شو رأيك أنت ليش في ركود طلابي بالعالم العربي؟ ليش الجامعات العربية يعني القضية الفلسطينية وقضية غزة هي يعني بالدرجة الأولى هي قضية عربية. صحيح. فمرات الواحد بيحس بالخجل أو بالعار إنه كل الجامعات العالمية عم تطلع وبتعتصم وبتناضل مشان غزة وبس نطلع على العالم العربي إنه شيء مؤسف إنه ما في حدا يعني إنه ما في هاي الاعتصامات. هلا أنا بحاول إني أفهم أو حلل وبقول والله في دكتاتورية في ما بعرف شو بس أنت شو رأيك؟ بحس هلا زي ما حكيت دكتاتورية في عندك كمان النظام أو التنظيم الطلابي بشكل عام ما في هذاك التنظيم الطلابي القوي. إنه منظمات طلابية أغلبها مثلا بتكون ممكن تكون متحزبة الحزب تابع للحكومة فما فينا الواحد يعمل كتير أشياء. يعني طلاب بشكل عام يعني زي ما ما في كتير تنظيم بيناتهم لحتى إنه يقودوا حركة أو حراك طلابي كبير. فبدك إنه هم طلاب بين بعضهم بذاتهم ينظموا حالهم قبل ما إنه يقوموا بهذا الحراك. لأنه حرفيا إذا أنت عملت حراك فجأة من دون تنظيم حينهار بسهولة. هذه مشكلة يعني نحن أوكي بدنا نعمل حراك بس لازم يكون في تنظيم من جوا قبل برا. يعني أنت عشان تواجه الإشي اللي بدك تواجهه يعني إن كان حكومة أو إن كان احتلال أو إن كان أي شيء لازم تكون منظم حالك من جوا. أوكي راح وقفك هون. هاي الكلمة إنه واحد يكون في عنده تنظيم طلابي كتير حلوة. بس بالنسبة لي أنا إذا اعتبرت إنه أنا مثلا طالب ما كتير بتعني لي لأنه ما بفهم كتير المحتوى تبعه. هلأ بدي إياكي بالتفصيل تقولي لي شو يعني تنظيم كيف الطلاب ينظموا بعضهم. مثلا أنت رئيسة منظمة طلابية هون شلون بتتواصل يعني كيف أنت بتحسني تجمعي طلاب حوالين هاي المنظمة وشلون تكبر هاي الفكرة لحتى تصير إنه شيء أساسه صح. هلا بحس أهم شيء هو إنه الواحد يعني زي إنه يعني المنظمة أنا فيها هي عن فلسطين. فبحس أكتر الإيفنتات اللي كنا نشتغل عليها اللي هي أهم إشي إنك أنت تنشر الوعي بالمجتمع النرويجي هلا النرويجي والفلسطيني.
إنه ليش هذه القضية مهمة؟ إحنا شو لازم نعمل؟ أنا كطالب عندي شغل، عندي كمان دراسة، وعندي أشياء تانية، كيف بقدر أساعد؟ فأنا دوري شو هو بهذا الإشي، وشو الإشي البسيط، ممكن كتير إشي بسيط ممكن أنا أساعد فيه. إنه أنا مثلا شاطر بعرف أعمل بوسترز، بقدر أساعد فيها. بعرف أرسم، بقدر أساعد فيه. فأتوقع هذا التنظيم بيناتنا، إنه كل واحد فينا بيعرف يعمل شيء، فلما إحنا نجمع بعض مع بعض نقدر نعمل إشي كبير. بس هي في شغلة صعبة إنه لنفرض إنه أنا كتير شاطر بالبوسترز، بعرف أعمل بوسترز، وغادي شاطر بكتابة المقالات، أنت شاطرة بالإدارة. دائما بيكون في الحاجز تبع أنا كيف بدي أتواصل مع هدول الأشخاص، وكيف بدي أقنعهم إنه نحن نشتغل على هاي القضية. لما بيكون نحن مثلا بالعالم العربي بنعرف إنه هيك شيء ممكن يكون خطير. صحيح. أتوقع بالنرويج هو أسهل، لأنه في عندك مساحة أكبر لأنك تعبر عن رأيك، وتعبر يعني تستخدم صوتك وتعارض إشي بيصير مثلا، وتكون ضد أو تكون مع. بس بالوطن العربي بحس حيكون أصعب، لأنه ما في هاي المساحة اللي إنك أنت تحكي صوتك، لأنه أنت عارف إذا حكيت شيء إنه حيجيك الجواب بسرعة. بالضبط. ف هل ممكن يكون في طرق أخرى للمقاومة أو طرق أخرى للطلاب إنه يعبروا فيها أو يحاولوا يضغطوا على الحكومة بدون ما يشكل خطر عليهم؟ من أنا وصغيرة بابا كان يحكي لي إنه إحنا كفلسطينية، حتى ما كنا بفلسطين، إحنا كل واحد بيساعد فلسطين بطريقته. الأستاذ بيحكي عن فلسطين، بيعلم طلاب عن فلسطين، اللي بيغني بيغني عن فلسطين، اللي بيقرأ كتب بيكتب عن فلسطين. فبحس كل واحد فينا، مش ضروري انك انك تهاجم، لانه انت ما في عندك مكان او ما في عندك مساحة انك تهاجم، او انك يعني تكون كتير معارض، او انك يعني تستخدم حقك بالمعارضة. فانت يعني حتى الواحد كتب مقال مثلا، حكى مع اشخاص حواليه بالبيئة اللي يعني هي دائرة الأمان أو الدائرة الصغيرة تبعيته، إنه الواحد يحاول يعمل أي تغيير بسيط، نقاش، إني أتعلم أكتر عن ليش، طيب شو يعني مقاطعة أكاديمية مثلا. ما بحس إنه في ممكن وعي، يعني حتى كفلسطينيين كتير فلسطينيين ما عندهم الوعي الكامل عن تاريخ فلسطين مثلا. أبسط مثال إنه شو اللي صار. أتوقع هاي الأشياء البسيطة الواحد ممكن يبلش فيها من حاله قبل ما يبلش باللي حواليه، إنك تغير، تقرأ أكتر، تحكي، تناقش، وتسمع غيرك. لما يكون في رأي معارض إنك تسمع الرأي التاني قبل ما تطلع برا على الشارع وتطالب إنه بدي دولتي تحمل إشي. فأتوقع هذا الإشي هو الفارق الكبير بين الوطن العربي والنرويج أو أوروبا بشكل عام. لا، في شغلة أنا بحسها أنه كتير مهمة أنتوا عاملينها، وبتوقع هي يعني مفيدة جدا بعالمنا العربي، اللي هو التنظيم بالمخيم هو تنظيم غير مركزي. واللي هو أنه ما في حدا، أنا برجع أنه هو المسؤول. المخيم ما فيه حدا مسؤول، الكل مسؤولين. مزبوط. يعني حتى مثلا إذا الحكومة بدها تيجي يعني بدها تقول أنا على مين بدي أقبض، مين هذا رأس الحربة اللي إذا مسكناه بيفرط التنظيم. صحيح. فما بيلاقوا حدا، لأنه أنتوا التنظيم تبعكم هو عبارة عن يوميا بتجتمعوا بتشوفوا القرارات لازم يتم اتخاذها، وكل بيصوت وصوت الأغلبية بيمشي وخلص. ما في حدا رئيسي. فبتوقع أنه هذا التكنيك كتير قابل للتطبيق بعالمنا العربي، لأنه المسؤولية ما رح تقع على شخص واحد، المسؤولية رح تقع على الكل. صحيح. ولما تقع المسؤولية على الكل بصير أصعب بالنسبة للمستبد إنه يتعامل مع هيك موقف مثلا. صحيح. بس في إشي في خط صغير، في خط رفيع بين الفلات ستراكشر اللي هي إنه بدون رئيس، إنه كله سواسية مع منظمين، مثلا زي إن إحنا في إنه منظمين والباقي كله متساوي، بينما الفوضى هو في خط كتير رفيع بين الاثنين. وأتوقع يعني إنه الواحد لازم يكون مسؤول، إنه أنا بعرف أنا عندي مسؤولية لازم أعملها. فأتوقع إنه الحركة الطلابية بشكل عام لازم يكون في عندها مسؤولية، زي ما حكيت إنه الواحد يبلش من حاله. أنا عندي مسؤولية، أنا لازم أعملها. أنا بعرف إذا ما عملتها هذا حيأثر على المجتمع الطلابي مثلا بالمخيم أو بالجامعة بشكل عام.
فهاي ممكن تكون بداية إنه يعني ما في لما زي ما حكيت إنه لما بيجي المستبد ياخد اللي راس الحربة ما فيش ما فيش راس حربة بالضبط. فهو لما مضطر يتعامل مع 10 طلاب 20 طالب ممكن 50 واحد 200 بينما ما يتعامل مع واحد فهو بدل ما واحد يكون مسؤول عن كل شيء فهي ممكن تكون طريقة إنه أوكي إحنا كلنا مع بعض أنت جاهز تحمل المشكلة المشاكل حتجيك تكون موجود. وبحس الشعب أو الطلاب العرب عنا بشكل عام عندهم القدرة إنه هن يستخدموا صوتهم أو يعني أوكي تمام ما تهاجمش كتير عشان أنت ممكن يصير يعني معك مشاكل بعدين إن كان إلك أو لأهلك أو لمجتمعك بشكل عام. بس حتى الواحد كان ناعم بطريقة اعتصامه لازم الواحد يستخدم هاي الطريقة بحس. وأنا اللي بعرفه من خلال تجربتي الخاصة ومن خلال التجارب التانية إنه الطالب العربي أكتر جرأة وأكتر قوة من الطلاب اللي مثلا هلا موجودين بكل جامعة. طبعا مع الاحترام طبعا كل أي حدا عم يقدم أي شيء هو عم يقدم يعني شيء كتير كبير بأي جامعة كان على مستوى العالم. بس أنا بحكي إنه أكتر جرأة وأكتر قوة لأنه في ضغط استبدادي فوق الطالب العربي. صحيح. فأنا بتذكر كتير أمثلة يعني بالثورة المصرية وثورة الربيع العربي يعني ب 2011 بالثورة السورية حتى بالخليج العربي وقت يعني كمان كان في شوية احتجاجات كلها طلعت يعني أغلبها طلاب يعني طلاب هن اللي بدأوا قادوا عربة التغيير. صحيح. ممكن يكون نجحوا ممكن يكونوا فشلوا بس كان في هاي القوة لمواجهة المستبد وهي القوة لسه موجودة يعني ما اختفت. ولكن هي النقطة انه كيف الواحد ممكن يبنيها بشكل افضل. اوكي بتوقع انه يعني اسئلتي كلها خلصت. ما بعرف اذا عندك استاذ غدي اي اسئلة اكتفيت. ففي شيء بتحب تضيفيه؟ اتوقع ممكن بحس انه هلا هذا الموضوع يعني بهذا الوقت لازم الكل يحاول يعمل تغيير لانه بعد حرب مدة 6 شهور وغزة حرفيا بطل فيها شيء. فأتوقع إذا ما كلنا هلا تحركنا وعملنا إشي تغيير ممكن تغيير بسيط يعني هذا التغيير يعني أي شيء أنت حتعمل اليوم هو حيغير التاريخ حرفيا. فأنت يا ما بتكون لك دور بتغيير التاريخ يا أما مش حيكون لك دور وحتتندم بعدين إنه لازم كان فيني أعمل شيء حتى لو كان كتير بسيط. ممكن الواحد كلمة يحكيها تغير. بالضبط. فبحس كل واحد عنده مسؤولية وعنده واجب إنه يغير ويستخدم صوته يستخدم يعني أضعف الإيمان إن الواحد يعمل شيء. يعني هي مزبوط كلامك. هي اللحظة بالنسبة للقضية الفلسطينية هي لحظة يمكن ما تكرر بعشرات السنين. صحيح. إنه العالم كله فيه هذا الانتباه إنه في شيء بفلسطين عم يصير ولازم يصير شيء. واحدة من أهم الأدلة على إنه بلش التغيير أو بلش التعاطف تجاه القضية الفلسطينية هو اعتراف بعض الدول الأوروبية بدولة فلسطين. صحيح. ولسه الحبل على الجرار. فهو يعني النرويج مثلا أول شيء تعرف أنت أول شيء قالوا لا عن الاعتراف بالقضية الفلسطينية بشهر 11 يمكن وهلا اعترفوا فيها. فيعني فترة قصيرة مع إنها كتير متأخرة بس مع هيك هذا تغيير كتير كبير. فإنه الواحد لازم يعمل إشي والواحد لازم يتذكر إنه الحراك الطلابي ولا مرة كان على الطرف الخطأ من التاريخ. كل مرة الحراك الطلابي كان على الطرف الصح مع الحق ونجح آخر شيء. الواحد لازم يستغل هذا الشيء. فلكل الطلاب اللي عم يسمعونا أنتوا البوصلة اللي رح توجهوا حكوماتكم ودولكم وين الجانب الصح من التاريخ رح يكون. فأي شيء بتقدروا تعملوه من خلال السوشيال ميديا من خلال الكتابة من خلال الاعتصامات من خلال أي شيء سلمي طبعا لا تقصروا أبدا لأنه هي لحظة يمكن ما تكرر أبدا. أكيد. شكرا كتير رغد أبو شاكر. شكرا لك. طالبة بجامعة أوسلو سنة ثالثة دراسات الشرق الأوسط. وإن شاء الله نتلاقى مرة تانية لما تتوافق يعني بيتم التصديق على كل المطالب تبعكم ونحتفل مع بعض إن شاء الله. شكرا كتير لكم. بتمنى إذا عجبتكم الحلقة تشاركوها مع أصدقائكم مع كل حدا بتحسوا إنه ممكن تفيده. شاركوها مع طلاب الجامعة كتير مهم إنه كل طلاب الجامعة يشوفوا هاي الحلقة ونحاول نتعلم من بعض. ونشوفكم الحلقة الجاية.